حمدا طیبا مبارکا سمدا ابدا دائما کثیرا کثیرا الصلاة والسلام على نبيه ورسوله وحبيبه بشيرا ونذيرا وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين الراشدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكتاب المبين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا